إذا كيف ما شفنا يمكن لنا نبداو من نيميرو 1 l'air venant de l'extérieur numéro 1 يعني من هنا sans filtration qui nous après est mise en mouvement par le ventilateur 3 كاين واحد الفونتيلاتور هي اللي كتامبulser l'air pour qu'il rentre dans l'habitacle. من بعد غادي نلقاو il passe d'abord à travers l'évaporateur numéro 4 qui refroidit et déshumidifié كيف ما قلنا numéro 4 ماشي غير كيبرد لنا الهواء ولكن en même temps كيجفف لنا الهواء يعني ديشوميديفيي يعني هذاك l'humidité qui se condense غتمشي à travers le numéro 5 هو le tuyau qui va à l'externe. نكملوا الباراغراف. Le flux d'air est ensuite séparé en deux suivants la position de volet de mixage 6 يعني هنا يا اما كنصيفطوا الهواء عندنا دي فولي واحد لونسومبل عندنا مثلا هنا 6 عندنا 13 عندنا 10 يعني كيتحكموا لينا في الاتجاه ديال الهواء. هنا يمكن نقسموا الهواء اون دو بارتي. علاش؟ حيت عندنا لي فابوراتور وعندنا لي شوفور عندنا الرادياتور دو شوفاج. كيف ما قلنا يمكن لينا نسخنوا لا توتاليتي 100% يمكن لينا نسخنوا غير واحد 50% ولا 0% نسدو تماما هاد الفول. Une partie de l'air traverse le radiateur de chauffage 7 et se réchauffe tandis que l'autre partie plus froide. هادشي كنا تكلمنا عليه الحصه اللي فاتت قلنا هاد الفولي هو اللي كيتحكم لنا في البورسونتاج ديال الشوفاج دو l'air conditionné et dérivé vers une chambre où les deux flux se retrouvent pour donner la température désirée. يعني هنا c'est le conducteur اللي كيتحكم وغادي نعرفو كيفاش. L'air est ensuite envoyé dans l'habitacle وقلنا l'habitacle اش كتعني. Un volet de désembouage 13 كذلك هنا كنلقاو واحد الفولي اللي كيتحكم لينا واش بوزيسيون بغينا l'air conditionné يمشي vers les vitres avant ولا الباربريز désolé ولا يمشي vers la tête de conducteur ou les pieds ou l'arrière. L'air ensuite envoyé dans l'habitacle. Un volet de désembouage 13 permet de diriger le flux d'air vers le pare-brise et les vitres latérales. Un volet de réparation 10 oriente le flux d'air vers les différents endroits choisis par l'utilisateur. يعني c'est l'utilisateur qui décide هاد لي فولي هو اللي كيتحكم فيهم. هنا يا اما ميكانيك يا اما اوتوماتيك. كيف غادي نشوفوا هنا عندنا لي بوزيسيون كنا شفناهم هادشي كنا شفناه ديجا. عندنا ار ا سي اير كونديسيوني عندنا بوزيسيون يا اما كيجي عندنا لير من لابيطا من الاكستيريور ولا كيبقى غير هذاك لير اللي في لابيطاكل كيدور. عندنا ديجيفراج عندنا اوتو عندنا لافيشاج ديال لا طومبيراتور عندنا يا اما كنزيدو لا طومبيراتور ولا كنقصوها. عندنا لي بوزيسيون ديال لورينتاسيون دو لير. كذلك هنا اللي بغينا نتكلموا عليه هو البريسوستا. هنا بريسوستا désolé هنا نشوفو لو بريسوستا. اشنو هي البريسوستا؟ خصنا نعرفوا ان كاين جوج المعايير اللي خصنا نعرفوهم لي بارامتر اللي خصنا نعرفوهم بليسو ثلاثه حتى ليميديتي. عندنا ثلاثه ديال لي بارامتر اللي خصنا نعرفوهم او نيفو دو سيركوي دو كليماتيزاسيون. خصنا نعرفوا لا بريسيون ماشي مصلحه لو سيركوي ديال الكليماتيزاسيون ولا طلع فيه لا بريسيون ولا تهبط. خصنا نعرفوا لا طومبيراتور شحال كاينه لا بريسيون شحال كاينه لا طومبيراتور. اذا الميكانيزم ولا الكابتور الوحيد اللي يمكن يعبر لنا لا بريسيون سي اون بريسوستا. نعبروا بها لا بريسيون. Elle est située sur la canalisation haute pression en sortie de la bouteille déshydratante. يعني كتعبر لنا لا بريسيون. هنا خصنا جوج الحالات يا اما كتكون الحاله ديال لا بريسيون هابطه بزاف يا اما كتكون الحاله ديال لا بريسيون طالعه بزاف ولا كتكون في لا موين.
بالنسبه الا كانت لا بريسيون هابطه بزاف سيتادير انه ما كاينش الهر، يعني ما كاينش الغاز ار 134. اه اما الا كانت لا بريسيون طالعه بزاف هذا كيعني ان كاينه اون طومبيراتور ولا كاين ديسفونكسيونمون ديال السيستم. ما يمكنش تطلع لا بريسيون بزاف، الا طلعت لا بريسيون بزاف غادي توندوماج السيركو. اذا خاصنا بريسوستا اللي كتكون مونتي اون سيري مع الكمبريسور، هي اللي كتحكم في الكمبريسور. الا كانت لا بريسيون بزاف غادي يوقف الكمبريسور، الا كانت لا بريسيون قليله غادي يوقف الكمبريسور. حنا خصنا نعرفوا هاد لي فالور. هنا دايرين جوج، الا كانت اقل من جوج بار لا بريسيون اقل من جوج بار واش غادي يخدم الكمبريسور؟ غيبقى يدور اللير هكاك، ما كاينش لير كونديسيون، اذا ما خصوش يخدم هاد السيركو. كذلك الا طلعت لا بريسيون اكثر من 27 بار، اكثر من 27 بار خاص يوقف الكمبريسور. اما الا فاتت لا بريسيون 19 بار هنا كتخدم الفونتيلاتور، باش تبرد لينا السيركو بحال سيستيم دو ريفرواديسم. اذا نقراو: Elle est située sur la canalisation haute pression en sortie de la bouteille déshydratante électroniquement ou électriquement, désolé. Elle est placée en série avec le circuit de commande de l'embrayage de compresseur. وغادي نتكلموا على l'embrayage. اذا هي اللي كتحكم لينا، يعني اون سيري عندنا بلوس باتري، اون سيري بريسوستا، l'alimentation ديال الكمبريسور ابخي لا ماس ديال الكمبريسور. الا كانت لا بريسيون كيف ما قلنا غادي نشوفوا الحالات. سوي دو ديكلونشمون، سوي يعني العتبه ديال عدم الاشتغال، ولا سوي دو ديزاكتيفاسيون. Contact basse pression, si la pression est inférieure à 2 bars le compresseur est coupé. علاش قلنا؟ حيت ما كاينش الار 134. Contact haute pression, si la pression est supérieure à 27 bars le compresseur est coupé كذلك. Mais c'est la pression ou le contact ventilateur. Si la pression atteint 19 bars le ventilateur de refroidissement est mis en marche. إذا كاينين ثلاث الحالات: 2 بار، 27 بار، ولا 19 بار. هذا فيما يخص البريسوستا. باقي لنا الترموستا اللي غادي نتكلموا عليها، ولا الكالور ستار اللي غادي نتكلموا عليها ابخي هذا الفيديو ان شاء الله.